السيد جا اول مرة تا هو تقديت ليه، كان في الاول مدهشر. ماشي انا ماشي مدهشر، انا كنت راجع اللور. راجع ماشي مدهشر، ما باغي يعرف السلعة وما عارف. والو، ولكن والله الا الشبايشه من في الفيديو الاول قعدت متشبعوا جا العيد الكبير زعمت هذاك الشيء ديال الحولي. الحولي. الكرافطه. ضروري القنب. القنبه سميتو. لما درتي كيف ما جبتش نهار. زعمت والله سيدي لا صورت نهاري وبقى الخير. انا شحال وانا نتبعو ديما تنتبعو ونصيفط. اش غادي نقول؟ الله يجعل ربي يسهل. حنا ماشي حنا غنخلصوا والدي، ماشي حنا غنخلصوا، الله اللي غادي يخلصوا. الله يجعل ربي يسهل عليك اودي با هشام كيما سميتو. وبزاف دابا تعلمت. الحمد لله، والله الا كندعيو عليك من وراك. الله يحفظك، قسما بالله الا من وراك كندعيو عليك. الله يرحم اول مرة الاخوة سمعتو راه كيجي بنادم ما عارفش ومدهشر وكذا، ولكن راه كيتقدى السلعة، كيذوق الفلوس، كيولي يصور نارو سالينا، كيولي يجي راسو كيتقدر راسو. كما سمعتوا السيد راه ديال التقضيه الرابعة، ولا بنادم خدام عارف شنو كيدير. ونتمناو التيسير والله يوفق الجميع، اللهم يسر الاخوان. السلام عليكم الاخوان، تحياتي، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اخوان السيد اللي جا عندي خدينا التيشورت هذه دايرة 17 درهم ونص، ها هي standard فيها اللوان بزاف، هذه 17 درهم ونص. انا نوريكم شحال ديال اللوان فيها، ها هي راه فيها اللوينات وفيها الطباعي مخلطين. انا الاخوان اللهم يسير. زدنا الاخوان خدينا هذا تا هو داير 18 درهم، هاهو فيه اللوينات بزاف. انا نوريكم اللوان شحال فيه، ها هما اللوينات الاخوان راه فيهم اللوان بزاف، هادو 18. اللهم يسير. خدينا من هاد الشرطة الاخوان ديال البحر، هو داير 18 درهم وفيه اللوينات، هما اللوينات الاخوان اللي فيه الباكيه كيكونوا فيها 5. اللهم يسير، هادو راه standard. اللهم يسير الاخوان. هي colis الاولى، خدينا جوج موديلات ديال التيشورطه وهاد الشورت، colis الاولى و colis عند خونا الاخر. اللهم يسير الاخوان. مشيت زدت خديت لي من هاد الصمته دايرة 7 دراهم، خديت لي جوج موديلات، كاين هادو كاين واحد الشكل اخر. اللهم يسير الاخوان. هما جوج كوليات، وهادي ديال الصمته حنا شدينا ليه موطور وغادي يمشي يدير المحطة. اللهم يسير. المهم الاخوان السيد اللي تقديت ليه التيشورت وداك الشورت ساليت معاه، الله يسهل عليه. هاد السيد تلاقيتو هنايا باش هنا في درب عمر، هاد السيد باغي تا هو ال réclame ديال 5 دراهم. المهم اي حاجة غندوزوها كما العادة. اللهم يسر. خديت هادي ب2 دراهم الوحدة، هاد الباندا هي دايرة 2 دراهم الوحدة. خديت هاد المراية ديال الكبيرة ماشي ديك الصغيرة، غادي دايرة 3 دراهم و80 الوحدة. كاين هاد المعطر هذا ديال 3 داير 4 دراهم. كاين هاد العود ديال السنان هذا عامر داير 3 دراهم و25 الواحد. وكاين هاد المقص هذا داير 2 دراهم 25 الواحد. وكاين هاد المقبض داير 3 دراهم. المشطه كحلة دايرة 2 دراهم الوحدة. ولا داير الشمع الباكيه كاملة دايرة 46 درهم، تنديرو جوج ب5 دراهم. كاين هاد البريكه دايرة 3 دراهم ونص الوحدة. كاين هاد الكسكاس ديال البوطه داير 2 دراهم ونص الواحد. كاين الطابلو هذا داير 4 دراهم. كاين هاد باي باي دايرة 3 ونص. كاين هاد كولا ديال spécial دايرة 3 دراهم و10. هما الاخوان هادو هي السلعة اللي خدينا من المحل الاول ومازال نشقاو على السلعة. اللهم يسير. خديت من هاد البريكه الصغيرة دي دايرة 2 دراهم و40 الوحدة. من هاد القطن ديال الجرح داير 2 دراهم 75 الواحد، الباكيه فيها 10. اخوان جيت لمحل واحد اخر، هذه هي السلعة اللي حطيت دابا، انا ندوز معكم الاثمنه. خديت هاد الشيشة ديال الضفران دايرة 2 دراهم و60. خديت هذه حتى هي دايرة 2 دراهم و60. خديت هاد الصفاي داير 2 دراهم ونص الواحد inox هذا. خديت هاد الكيس داير 2 دراهم و30 الواحد. خديت من هاد الخرقة دايرة 2 دراهم الواحد. خديت من هاد القشاره هذه دايرة 3 دراهم، ها هي دايرة المنشار، ها هو الموز ديال المنشار. خديت هاد الخيط الطابلو كامل داير 2 دراهم و60. خديت هاد المرشاش ديال الروبيني داير 2 دراهم 53 الواحد. من هاد stop هذا 3 وكاين داير 2، داير 2 دراهم ونص بحال بحال. خديت هاد الساقطه دايرة 3 دراهم ونص الوحدة. خديت من هادي دايرة 2 دراهم ونص الوحدة. خديت من هاد الكشكوشه دايرة 3 دراهم الوحدة. خديت من هاد الشيشة ديال السنان دايرة درهم و60 الوحدة. زدت مشيت لمحل واحد اخر، هذا هو les articles اللي حطيت دابا، انا ندوز معكم الثمن. خديت هذا ب2 دراهم ونص الواحد. خديت هذا داير 3 دراهم ونص الواحد. خديت هاد المقص داير 2 دراهم و10 الواحد. وخديت هذه حجره ديال القدام دايرة 2 دراهم و10 الوحدة. خديت هاد السكوتش هذا فيه 8 داير 9 دراهم ونص، كنديرو جوج ب5 دراهم، هذه الغليظة الدراري هي. خديت من هاد المقوس هادو، خديت هذا وهذا داير 3 ونص الواحد. من هاد اللازير دايرة 3 دراهم 75. اخوان خديت هاد الند هذا داير 2 دراهم ونص الواحد. خديت هاد الموديل هذا. الاخوان السلعة هي هادي، هاي دابا كناخذو كنلوحونا وعاد غيجمعوا لنا السلعة في كارطونه ان شاء الله. اللهم يسير. الاخوان دخلت المحل واحد اخر، هادو هما البياسات اللي عزلت دابا السيد، انا ندوز معكم الثمن. خديت هادي دايرة 4 دراهم. خليت هاد السلك فيه الساق داير 3.5. هذا داير 3 دراهم و80. خليت هاد المشطه دايرة 3 دراهم، وهادي 3.5، هادي 4 دراهم، وهاد الطراب داير 3 دراهم و80 الواحد. خديت من هاد السينير داير 4 دراهم الواحد، الباكيه فيها 12. اخوان جيت عند مول بلاستيك خديت هاد الشبكة هادي transparent، وهادي دايرة 2 دراهم الوحدة، هادي كتجي فيها تفريشه زوينة الدراري. خديت من هاد الصابونه دايرة 2 دراهم ونص الوحدة، الالوان اللي فيها. خديت من هاد الباله دايرة 2 دراهم ونص، هاهي فين اللوينات. الاخوان هذه هي السلعة ديال خونا، ها هي كوليه تبارك الله اللهم بارك شو قداش. الباله اللي خدينا وباقيين دوك الشباكه هو جايبهم، غنمشيو نجيبو واحد الكارطون اخرى من عند واحد السيد صافي. دابا غنجمعوا ليه السلعة وغيديها معاه هاد السيد هذا، غيديها معاه. الله يرحم لك الوالدين اخويا هشام، الله يحفظك ليا. الاخوان السيد اللي تقديت ليه هاد les articles ديال 5 دراهم ها هو معايا، ما باغيش يبان وانما باغي يدوي. الله يرحم لك الوالدين اخويا هشام، تتعامل مع بنادم، الله يطول لك الله في عمرك، الله يصلح لك وليداتك اخويا. آمين. تنشكروك اخويا هشام، الله يرحم لك والديك. امين اللهم يسير. المهم حاجة وحده اللي تنقول ليه وتنقولها لاي واحد، خديتي السلعة خدم على راسك، ماشي غدي السلعة وتبقى مريح، خدم دمر، خدم الصباح خدم عشية. وهاد السلعة باش زوينة الاخوان، فيها les articles بزاف، يعني ما كتحتاجش شي مجهود بزاف باش غتبقى تجري هنا وتطلع هنا ودوز هنا. عندك كروسه، عندك موطور، عندك طوموبيل، كتمشي للسوق الصباح كدير جويمات عشية، دير العصر مغرب عشاء، وانت مطلع نهارك مزيان. حاجة اخرى كتكون مرتاح، النفسية ديالك مرتاح، كدير العصر كتصلي وقتك، كترتاح تما في الجامع، كيلحق المغرب عاوتاني كتخدم المغرب، كتخدم عشاء، وانت مصور نهارك ومرتاح، ما كاين لا صداع لا بلباله لا طلع هنا لا سير هنا، يعني خدمة مرتاحة. واللي زوين فيها عاوتاني فيها les articles كثير، يعني فيها برودويات بزاف، ما فيهاش produit ولا جوج باش غادي تبقى تجري وتطلع عند هنا وجري هنا وطور هنا باش تصور ديك البركة. هذه بركة، يعني 200 درهم 300 درهم 400 درهم في النهار ارباح، راه تدخلها وتدخل اكثر، يعني تدخل اكثر الا كانت عندك سلعه كثيرة وعندك transport. اما الا كانت عندك سلعه قليله راه 100 درهم 80 درهم 150 درهم راه تدخلها. ونتمناو التيسير والله يوفق الجميع، بنادم يخدم على راسو باش ما وما يريحش، اللهم يسر الاخوان. المهم دابا كيما شفتوا جمعنا السلعة، غنمشيو نجيبو واحد الكوليه اخرى وغنجمعوها ان شاء الله، وغنمشي معاه ان شاء الله باذن الله في ال triporteur حتى يركب المحطة هو يمشي بحالو ونمشي انا بحالاتي، اللهم يسر الاخوان. تحياتي. واحد السيد جا اول مرة تا هو تقديت ليه، كان في الاول مدهشر. ماشي انا ماشي مدهشر، كنت راجع اللور. راجع ماشي مدهشر، ما باغي يعرف السلعة وما عارف والو، والله الا الشبايشه من في الفيديو الاول قعدت متشبعوا جا العيد الكبير زعمت على داك الشيء ديال الحولي، ها الكرافاطه، ضروري القنب، ها القنبه، لا سميتو. لما درتي كاك ما عجبش النهار. زعمت والله سيدي لا صورت نهاري وبقى الخير. انا شحال وانا متشبعوا ديما تنتشبعوا وصيفط. غادي الله يجعل ربي يسهل، حنا ماشي حنا غنخلصوا والدي، ماشي حنا غنخلصوا، الله اللي غادي يخلصوا، الله يجعل ربي يسهل عليك اودي با هشام كيما سميتو. المهم استفدتي دابا تعلمت الحمد لله. والله الا كندعيو عليك من وراك، الله يحفظك، قسما بالله الا من وراك كندعيو عليك. الله يرحم لي والدي وصافي. اول مرة جيتي كنتي شوية، انا راجع دابا في الاول صافي راجع، انا جيت ما عرفتش ما ندير، قلت لها تكلف فيه بالمسائل. القضية الثالثة ولا الرابعة؟ هذه الثالثة، هذه الرابعة ديال العيد. يعني المهم من الوقيته اللي تقديت معاك حتى لدابا الرابعة. والله يسخر اخي. راه ما نكذبش عليك. ونيشان. لا الحمد لله، اللهم لك الحمد. الحمد لله. المهم هذا هو اول مرة. الله يحفظك هشام. تحياتي هشام الرجاوي. الله يحفظك. ديما راجع. الله يحفظك. كلشي مغربي بحال بحال. اللهم يسر. هذا سماك الله هذا. نتمناو التيسير لجميع الاخوان. رانا الاول. الله يعمر له الدار ولا ما حال. لا دراوش. لا الصراحة شكرا ابا هشام. الله يسهل لك. اول مرة الاخوة كما سمعتوا راه كيجي بنادم ما عارفش ومدهشر وكذا، ولكن راه كيتقدى السلعة، كيذوق الفلوس، كيولي يصور نارو سالينا، كيولي يجي راسو كيتقدر راسو. كما سمعتوا السيد راه ديال التقضيه الرابعة، ولا بنادم خدام عارف شنو كيدير. ونتمناو التيسير والله يوفق الجميع، اللهم يسر الاخوان. الاخوان السلعة ديال خونا عنده الكوليه جوج، الثالثة. المهم الاخوان ها جوج ها وحده ها هي، الله يبارك، ثلاثة الكوليات. دابا غنشوفوا غير موتور وغنديوه ان شاء الله المحطة، اللهم يسر. اخوان كما قلت لكم انا خدينا triporteur انا وخونا، غنمشي معاه حتى المحطة ان شاء الله، عنده ثلاثة الكوليات، اللهم يسر. الاخوان السيد وصلت معاه حتى المحطة وقمت معاه حتى ركب، وانا دابا جاي داخل بحال ركبت انا الاخرين ان شاء الله، اللهم يسر الاخوان.